ما تحاولش تقلد حد جوازه ناجح عشان تنجح زي ما هو نجح. حط ضوابط لجوازك، ارجع انت للنقطة المرجعية بتاعتك وعلاقتك بربنا وشوف الجواز ينبغي يكون ازاي، لان ربنا بيتعامل مع كل ثنائية، كل زوج وزوجة في الجواز تعامل مختلف. هي مش اسطمبة واحدة هو موزعها على الناس كلها. سلام ونعمة، ازيكم عاملين ايه؟ الكتاب اللي هنبدأ فيه النهاردة اسمه قصة الزواج. الكتاب ده فيه فكرة جديدة جميلة مش موجودة في كتب كتير عن الجواز، قليلين اللي عملوها يعني. الكاتب اسمه جون بيفير، هو مشهور ومعروف يعني، كاتب محترم بقاله فترة يعني وكتاباته ناجحة جدا. الكاتب ده عامل الكتاب هو ومراته، فانت بتبص على الكتاب مش منظور راجل بيتكلم عن الجواز ومش منظور ست بتتكلم عن الجواز، انت بتبص للموضوع من منظور احنا الاتنين شايفين الجواز ازاي. ودي ميزة موجودة في الكتاب جميلة جدا. البوستر بتاع الكتاب هتلاقوا عليه شكل كده مقطع رأسي من شجرة، كأن شجرة كده حد قطعها وجايب لك الكاميرا بمنظور رأسي عليها من فوق، فانت بتلاقيها عبارة عن دواير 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 وليها مركز كده ومليانة تفاصيل. وفكر الكتاب انه بيتكلم ان القصة الأصلية للزواج، وده الفصل الأول اللي كان بيتكلم عنه، بس لازم نشرح البوستر في الأول. ان الفكرة الرئيسية للزواج ان الشجرة دي كبرت كده من كتر ما شافت ايام، الايام دي مش بالضرورة كلها كانت تبقى ايام حلوة، كان فيها ايام حلوة وايام وحشة، كان فيها مشاكل وكان فيها احتياجات، كان فيها عطش، كان فيها مية زيادة، كان فيها كل حاجة، بس في الاخر وصلت للحجم والاتساع ده نتيجة كل الظروف اللي مرت بيها، وبيشبه ده بالزواج. كنا اتكلمنا قبل كده ان مش من الامانة ان احنا نجيب الكتب من على النت ونضيع تعب الناشر وتعب المؤلف ونشتريها. كتب جون بيفير بتديك اوبشن حلو قوي، عندك امكانيه ان انت تشتريها لو عايز، ولو مش عايز هو كده كده رافعها بشكل مجاني على الموقع بتاعه. انت بس لو دخلت على جوجل وكتبت تحميل كتب جون بيفير، هتختار فوق من على اليمين اللغه، هتختار اللغه العربيه، هتلاقي في كتب مرفوعه اوريدي ليه، الراجل رافع لك الكتب كلها ببلاش، تاخدها كخدمه، هو عاملها كخدمه. فانت او انتي ممكن نستفيد بالكتب دي من غير ما نحس ان مش من الامانه ان احنا نشتريها، وفي نفس الوقت هنجيبها ببلاش وهنستفيد بيها وهتبقى نسخ محترمه على الموبايلات بتاعتنا ممكن نشوفها. الكتاب زي ما قلنا الكاتب بتاعه اسمه جون بيفير، هو ومراته اسمها ليزا، هم اللي عاملين الكتاب الاثنين. وانت بتقرا الكتاب هتتفاجئ تلاقي المنظور اللي مكتوب بيه الجزء الفلاني منظور رجولي او منظور نسائي، فانت هتشوف الزاويتين وانت شغال. ده غير ان الكتاب تفاعلي، يعني هشرحها دلوقتي، كل عدد فصول او كل فصل معين بيبقى فيه اسئله للمناقشه وحاجات، واسئله اسالها لمراتي واسئله مراتي تسالها لي، بحيث ان احنا نطور من علاقتنا ببعض. تكوين الكتاب ازاي بقى؟ الكتاب بيتكون من 6 فصول، كل فصل المفروض يتدرس على 5 ايام، يعني هو مقسم كل فصل يوم اول، يوم تاني، يوم تالت، يوم رابع، يوم خامس، وفي الاخر فيه مجموعه من الاسئله التفاعليه اللي احنا قلنا عليها. وبكده 5 في 6 ب30، المفروض الكتاب يخلص في ظرف شهر، يعني لو هيتدرس ككورس المفروض ان هو ياخد الرينج بتاع شهر عشان يخلص. يلا نبدأ. الفصل الاول من الكتاب اسمه الخطة الأصلية، وهنا ده يرجعنا لحاجة، هو مين اللي المفروض يحط ضوابط الخطة الأصلية؟ جرت العادة ان المجتمعات، كل مجتمع بيحط ضوابط الجواز وشكل خطته الأصلية ويسقطها على الجواز من منظوره، فأهداف الجواز وطريقة التعامل فيه مختلفة من مجتمع للتاني. بس هنا في مشكلة، أيهما الأصح؟ أيهما الأفضل؟ هل الموضوع نسبي؟ لا، الموضوع مش نسبي. الموضوع إن أنا عشان أرجع الحاجة لأصلها واستفيد أفضل استفادة ممكنة، ينبغي إن أنا أرجعها لأصل الشخص اللي عملها. الجواز اختراع سمائي، اختراع إلهي، يبقى ينبغي إن أنا أخضع لرأي الله ومشورة الله فيه. أي محاولة بشرية مني إن أنا أحط تصور معين للجواز ومشيه بمعايير معينة ممكن تؤدي للفشل. بيكلمك في نقطة مهمة، إن أنت ما تحاولش تقلد حد جوازه ناجح عشان تنجح زي ما هو نجح. حط ضوابط لجوازك، ارجع انت للنقطة المرجعية بتاعتك وعلاقتك بربنا وشوف الجواز ينبغي يكون ازاي، لان ربنا بيتعامل مع كل ثنائية، كل زوج وزوجة في الجواز تعامل مختلف. هي مش اسطمبة واحدة هو موزعها على الناس كلها. في نقطة مهمة جدا الكاتب موضحها، يا ريت نفهمها بوضوح. الراجل بيقول ربنا حاطط للجواز
تقسيم مسؤوليات وتخصيص مهمات بين الراجل والست. حاطط الإطار الخارجي، ما حددش في كل حاجة مين يعمل إيه. ربنا ما خلقناش بالنقطة دي، لا، هو كل الحكاية إنه قال خصصوا الدنيا، يعني انتوا أزواج عايشين في بيت واحد، هي شاطرة في المشتريات، انت شاطر في أمور تانية مالية، هي شاطرة مثلا في التعاملات بتاعة تخليص الإجراءات، انت شاطر مثلا، انت ممكن تبقى الزوج بس شاطر في الطبخ وهي بتشتغل زيها زيك، خلاص تولى الموضوع ده. ممكن تكون انت زوج بتعرف تنظف البيت اسرع وتكون هي مثلا بتعرف تذاكر الاولاد افضل، قسموها، يعني تتقسم. مفيش حاجه اسمها لا انت الست انت تعملي كذا، لا انت الراجل انت تعمل كذا، لا، ربنا خلق لنا اطار واحنا ممكن نتحرك جواه بحريه. تعالى نعملها بمشهد خفيف كده، يعني كوميدي شويه بس ربنا يستر. هنفترض حوار بين زوج وزوجه، ده عشان بس الناس اللي هتشطح وتفترض ان ما دام مفيش ضوابط دي يبقى كل حاجه سايحه على بعضها، لا، هو برضه في الاخر في ضوابط حكمانه بس مش خانقانه. الحوار ده هيدور بين الزوج والزوجه. حبيبي انا حملت المره اللي فاتت، ممكن تحمل انت المره الجايه من باب المشاركه وتقسيم العمل؟ حبيبتي انا اسف، انت حملتي المره اللي فاتت ويؤسفني ان ابلغك انك هتحملي المره الجايه لان دي حاجه مش في امكانياتي. تعالوا نعكس المشهد، هنتخيل حاجه تانية. حبيبي لو سمحت ممكن تشيل الكرتونه دي لانها تقيله، وانت طبعا ربنا خلقك كراجل مختلف عن طبيعتي الجسديه، فانت ربنا اداك قوه جسديه ممكن تشيل بيها الحاجات التقيله، انا لا. حبيبتي هو مش في مساواة بين الراجل والست ولا ايه؟ العبي حديد، العبي حديد، طلعي عضلات، شيلي الكرتونة، انت مش صغيرة، ايه ما بتاكليش قدها؟ لا، في ضوابط وخطوط عريضه ربنا خالقها فينا كراجل وست ينبغي الاهتمام بيها او ينبغي احترامها. مفيش حاجه اسمها ان انا اخلي الدنيا كلها عجين في بعضها واخلي الامور عايمه على بعضها، لا، هي مش ماشيه كده. لكن ربنا خلق لنا اطار خارجي ممكن نتحرك بحريه جواه. لو حد حب يلعب الدور بتاع الاخر في الزواج، العلاقه ممكن تتدمر تماما. اي حد يحاول يجتهد اجتهاد غلط يؤدي ان هو يلعب دور شريك الحياه مش دوره هو، الدنيا هتروح في داهيه. بدايه سقوط حواء خالص لما الحيه اغوتها او اغرتها، قالت لها هتبقي زي ربنا، لو كلتي من الثمر دي هتبقي زي ربنا، هتنفتح اعينك، هتلاقي نفسك انت اللي بتختاري اختياراتك، ما تقلقيش انت مش محتاجه ربنا في حاجه، هتكوني اله، تصيران مثل الله او تصيران مثل الله. قررت تلعب دور مش دورها، ايه ده هبقى اله؟ دي حاجه حلوه قوي، ده اوبشن ما كنتش احلم بيه. باظت الدنيا. اعمل دورك صح، اعملي دورك صح، محدش يحاول يسرق الاضواء بدور التاني، ده غلط. احنا كده هنبذل مجهود، هبذل مجهود كبير جدا في حاجه هي بتعملها بسهوله، وهي هتبذل مجهود كبير جدا في حاجه انا ممكن اعملها بسهوله. طب ما احنا اولى بالمجهود ده لو قسمنا صح. بكده تكون انتهت حلقتنا الاولى النهارده من كتاب قصه الزواج لجون بيفير وليزا بيفير. اتمنى نكون كلنا استفدنا. احنا اتكلمنا النهارده عن الفصل الاول والثاني، كده فضل 4 فصول. اشوفكم على خير واسيبكم في رعايه المسيح. سلام.